قطعنا ارضيه البانيو. طبعا باي حال من الاحوال كان لازم نقطع الارضيه. احنا ده بقى ده شغلنا، واحنا عارفين من قبل ما نقطع المنظر اللي احنا هنشوفه ده اهو. طبعا الارضيه من تحت المنظر ده متكرر. الارضيه من تحت اهي زي ما احنا شايفين، دي الارضيه اهي، حته ورق شايفين تتطبق ازاي اهي. دي الارضيه يعني بانيو بنقف فيه بنستخدمه في ميه اهي، شايفين اتقطعت ازاي بكل بساطه، خفيفه جدا. طبعا دي الطبقه الخارجيه يا جماعه اللي اتقطمت دي الطبقه الخارجيه. البانيو بيبقى عباره عن طبقتين، الطبقه الخارجيه اللي احنا شفناها دي، ودي الظهر اهوت. اللي في النص ده اهو عباره عن حشو خشب حبيبي، اللي هو عباره عن عجينه اللي احنا شايفينه ده اهو، اللي هو وقع ده اهو. ده عجينه اهي، ده بيبقى في النص اهو. شايفين الارضيه عامله ازاي اهي، بتتقطم اهي معايا اهي. بايش طبعا من الميه بتخلي اي حاجه تبوش، وكمان تبن مكبوس. فاساسي طبعا تبقى بالمنظر اللي احنا شايفينه. في تسريب ميه طبعا كتير اهو في الارضيه، شايفين الميه في الارضيه. ده طبعا عيب تصنيع. كل اللي احنا شايفينه ده عيب تصنيع او غش صناعي. كونهم ان هم يحطوا خشب في ارضيه ده في حد ذاته حاجه طبعا مش صح. غير كده بقى التركيب فيه عيب في التركيب نفسه. الحفره الكبيره اللي احنا شايفينها من تحت دي، ده عيب في التركيب يا جماعه. شايفين ماسوره الصرف باينه، شايفين ماسوره الصرف دي، ماسوره الصرف اهي شايفين. طبعا اللي ركب للاسف سايب حفره، سايب الحته المنطقه اللي حوالين فتحه الصرف دي كلها فاضيه. وطبعا ده ادى ان الكسر يحصل من المنطقه ده اهي، يعني بدايه كسر البانيو كان من المنطقه دهيت، لان من تحت منها فاضي. احنا طبعا هنرمي الارضيه دهيت وهننضف وهنعمل جلسه اسمنت. وبعد ما هنعمل جلسه اسمنت هنرجع تاني نصور ونتابع مع بعض ونشوف البانيو دهوت هنصلحه ازاي.